بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين. أما بعد، عدنا والعود أحمد. عدنا إلى المشكل الذي أصبح الآن هو محطة ديال النقاش على جميع المستويات، المجلات، في البرامج الإذاعية، في البرامج التلفزيونية، كذلك حتى في مواقع التواصل الاجتماعي. الكل أصبح يتكلم عن H1N1. المرأة الكبيرة ولات كتقول H1N1، الدري الصغير ولا كيقول H1N1. الكل أصبح يتكلم عن H1N1، والكل أصبح في هلع وخوف من أنه قد يصاب بهذا المرض، وأنه بعد ذلك سيموت. إذا أصيب سيموت. فهذا الأمر ديال الإصابة ديال الإنسان بالH1 والN1 والإمكانية ديال الموت ضئيلة وضئيلة جدا. أولا أذكركم بمسألة جوهرية عند المسلمين، راه ما غيقتلنا إلا العمر ديالنا. كونوا على اليقين. هذوك اللي ماتوا الله يرحمهم والله يوسع عليهم والله يلحقهم بالصالحين والأنبياء والرسل، ولكن كونوا على اليقين بأن هذاك هو اليوم الأخير اللي كان عندهم مقدر في الصحيفة ديالهم. أما الإخوان اللي عندهم دابا هلع وعندهم خوف، أطمئنكم بأنه لا خوف من H1N1 إذا كان داخل الجسم ديالك نقي، إذا كان داخل الجسم ديالك صافي، إذا كان داخل الجسم ديالك المستوى ديال المناعة ديالو مرفوع. وكيفاش غنعرف راسي بأن المستوى ديال المناعة عندي مرفوع؟ أولا الخروج ديالي إلى المرحاض. إلا كنت كنخرج يوميا إلى المرحاض على الأقل 2 حتى 3 المرات، كن على اليقين بأن المناعة ديالك راه في المستوى العالي ديالها. ثانيا، إلا كنت كل صباح نطل ندير أو نبول على في قرعة ونشوف أن اللون ديال البولة ديالي يعني كما كيقولوا بالدارجة المغربية ديالنا مخلوط أو لا تروبل باللغة الفرنسية، هذاك إلا كان مخلوط وتروبل كنعرف بأن رمي النفايات اللي كاين عندي في الذات ديالي كتم بواحد العملية عجيبة، وبالتالي المناعة عندي داخل الجسم ممتازة. ثم بعد ذلك غنعزز هذه العملية هذه بعملية اللي هي أكل مثلا الباربة والتفاح وليزيبيناغ. الباربة والتفاح وليزيبيناغ غيخرجوا لي جميع الفضلات اللي كاينه عندي في الكرش ديالي، وبالتالي غنشوف راسي بأن الجهاز الهضمي بدا كيخفف عليا، ولما غيخفف عليا الجهاز الهضمي كيولي الجسم مستعد أنه يقوم بالمناعة الذاتية ديالو. ثم كذلك الكلاوي ديالي خصني نشوف بأنهم حتى هما بداو كيرميو جميع النفايات اللي كاينه داخلهم. باش كنرميهم بالعصير ديال المعدنوس. يوميا ناخذ ليا واحد الكأس صغير ديال حياتي، داك الكؤوس الصغرى ناخذها ونشرب كاس يومي بهذا الشكل هذا، وغتشوف بأنه بإذن الله لي غان وخاصة السيغينال بداو كيقوموا بالعمل ديالهم لرمي جميع النفايات اللي كاينه في الجسم ديالي. ثم بعد ذلك أعزز المناعة بواحد يعني بهذا لا فورمول اللي غادي نعطيكم باذن الله. اولا كناخذ 2 معالق ديال زيت الزيتون، 2 معالق ديال زيت الزيتون. وكتعرفوا بان زيت الزيتون الدور ديالها اولا وهو ازاله الجداعه الحره، والجداعه الحره هي المسبب رقم 1 لشيخوخه الخلايا وشيخوخه كذلك الانسجه وشيخوخه الاعضاء. وبالتالي حينما يشيخ تشيخ هذه الامور في الجسم ديالنا بطبيعه الحال المناعه تنزل. اذا كنفكر ناخذ زيت الزيتون لازاله الجداعه الحره واعطاء الامكانيه للجسم ان الخلايا ديالي تبقى دائما شابه وقويه وجيده لتحمل العناء ديال الصدمات، او اذا دخل هناك ميكروب كان بكتيريا او كان فطر او كان كذلك فيروس، كيكون الجسم ديالي مهيأ الى انه يقضي على جميع الانواع ديال الميكروبات التي ستدخل اليه. هذه كناخذ من زيت الزيتون كناخذ 2 ديال المعالق كبار. ثم
كناخذ كذلك العسل، وأنتم تعلمون بأن العسل فيه من المضادات الحيوية ما لا تعد ولا تحصى. والآن في المدارس الكبرى الفرنسية وفي المدارس الكبرى الطبية الأمريكية أصبحوا يستعملون العسل، وخاصة العسل ديال الأوكاليبتوس لما يأتي وراءه من القضاء على جميع الأنواع الميكروبات، كانت كذلك فطرية أو لا كانت على شكل الطفيليات أو لا كانت من بكتيريا أو فيروس. إذن حتى العسل فيه من الأشياء التي تقضي على الميكروبات وترفع من مستوى المناعة وتزيل التهابات، وكذلك مضاد للأكسدة. العسل شحال كناخذوا منه؟ كناخذوا ملعقة كبيرة. ثم كذلك كناخذوا الحامض، وأنتم تعلمون بأن الحامض الدور ديالو وهو كيدفع النفايات اللي كاينه عندنا في قنوات الصرف الصحي اللي عندنا في الذات ديالنا. كذلك تعلمون بأن الجسم ديالنا فيه جوج الأنواع القنوات، بحال الماء ديالنا ديال في الديور عندنا الماء اللي كيوصل لنا الماء اللي غادي نشربوا، والقوات اللي كتوصل لنا الماء اللي غادي نشربوا، والقوات اللي كترمي النفايات السائله اللي هما الواد الحار اللي كنتكلموا. كذلك الجسم ديالنا عندنا فيه الدم الاحمر اللي كيوصل لنا التغذيه الى المكونات الجسم ديالنا، وعندنا القنوات الصرف الصحي اللي كتخرج لنا النفايات. بعض المرات هذيك القنوات ديال الصرف الصحي كيكون داكشي فيها لزيج خطر، كيصعب انه يخرج بسرعه، فلما كيكون متوقف او لا كيخرج بسرعه هذا كيخلق مشاكل وممكن يقلل من مستوى المناعه. اذا هنا كنقولوا بانه شكون هو الماده او شكون هي الماده الغذائيه اللي ممكن ان تخلي القنوات ديال الصرف الصحي ديالي تخرج دوك المكونات اللي كاينه فيه. شكون هي؟ كناخذوا الحامض. الحامض كنشد نص حامضه وكنعصرها وكنديرها كذلك في الخليط اللي غنتكلم عليه. كيجي من بعد ذلك البصله. البصل له دور انه مضاد الالتهابات ومضاد كذلك الاكسده، وكذلك غني بالمواد التي تقضي على جميع انواع الميكروبات خاصه الفيروسات منها، ثم تقضي على الانواع الاخرى من الميكروبات خاصه البكتيريا وانواع اخرى من هذه الاحياء الدقيقه. اذا البصله كناخذ كذلك نص بصله كنزيدها في هذا الخليط ديالي. ثم كتجي الثوم، وأنتم تعلمون بأن الثوم التجارب التي أقيمت عليها كثيرة وكثيرة جدا خاصة على الفيروسات، وأعطت نتائج مهمة في قتل الفيروسات وقتل جميع أنواع الفيروسات، ماشي غير الفيروس واحد ولا جوج. ولما كيجي عندي الواحد تيقول لي ودي راه درت غير الزيت والثومه وجاب ربي التيسير الصدر ديالي ولا مزيان والروح مشى مني، كتقول ليه لأنه خديتي الثوم فيه مواد التي تلعب دور في القضاء على هذه الفيروسات. وأخيرا الزنجبيل، ولما كنتكلموا على الزنجبيل كذلك فيه من المواد التي تقضي على الميكروبات، وفيه كذلك مواد التي تساهم في عملية التعرق، وبالتالي كتساهم حتى في إزالة ديك الحمى اللي كتجي من بعد الإصابة بالانفلونزا او لا بالزكام او لا شيء من هذا القبيل. فدور السكينجبير ديال انه كيوزع الحراره على مكونات الجسم، وانه بطريقه متوازيه، وانه كيساهم في عمليه التعرق من شيء ثاني، وانه كيساهم في توصيل كل العناصر الغذائيه اللي كاينه في هذه المواد اللي تكلمنا عليها قبل قليل الى كل مكان. اللي خصها تمشي للنيف كتمشي للنيف، اللي خصها تمشي للصدر كتمشي للصدر، اللي خصها تمشي للدماغ كتمشي للدماغ. هذوك العناصر المفيده اللي كاينه في المكونات اللي تكلمنا عليهم قبل قليل، هذا الزنجبيل كيوصلها الى المكان ديالها لتقوم بمفعولها. وبالتالي الا درنا هذا الخليط بهذا الشكل هذا واستعملناه يوميا مده 10 ايام، غتشوف بأنه المناعة ارتفعت والالتهاب نقص وكذلك الحرارة نقصت وما إلى غير ذلك من الأعراض التي تكون سببها هذه الأنفلونزا أو لا سببها كذلك
الاشعان اشوان ان 1 راه لا الاشوان ان 1 ولا جميع انواع ديال الميكروبات خاصه الفيروسيه منها ممكن انني اتخلص منها وبسرعه اذا كان الجهاز المناعه ديالي. فهذه الوصفه اللي عطيت الان ممكن اننا نستعملوها، وباذن الله غتلقاو من وراءها شفاء اللي نتمنى الله سبحانه وتعالى كما يقول الدعاء: اللهم انا نسالك الشفاء العاجل، الشفاء العاجل. والإعادة نقول لكم بأنني غادي ناخذ 2 معالق كبار ديال الزيت البلدية ومعلقة كبيرة ديال العسل ونص بصلة ونص حامضة وسنينة ديال الثوم وشوية ديال السكنجبير. هادو كلهم كنشدهم وكنديرهم في خلاط كهربائي ونطحنهم مزيان ونصفيه، والماء كنصفيه كناخذ الماء ديال هذا الخليط هذا وكنشرب 3 المعالق كبار. إلا كنت إنسان كبير بالغ كناخذ 3 المعالق كبار قبل ما ننعس، وفي الصباح كناخذ 3 ديال المعالق كبار مده ديال 10 ايام باش كنحاول بخلال هذا الخليط هذا انني نرفع من المستوى ديال المناعه ديالي ونكون يعني على استعداد انني نواجه هذوك الميكروبات او نواجه هذوك الفيروسات اللي ممكن ان تدخل لي للذات ديالي. هذه هي الطريقه اللي غادي نستعملها بالنسبه للكبار. اما بالنسبه للصغار كياخذوا نفس المقدار، غير هو 3 المعالق صغار، 3 المعالق صغار قبل ما ينعسوا و3 المعالق صغار في الصباح فاش يفيقوا. وبهذه الطريقه هذه كنعطي للجسم ديالي الامكانيه باش ياخذ المناعه الكافيه لمواجهه جميع الهجوم او جميع المحاولات ديال السيطره الميكروبيولوجيه في ذات الانسان.